عمو والله ليش مشغلته؟ هذا يشحت بالزبان، صدق تحكين؟ ليش بيه؟ هسه مو خليني ساكته. يا هلا يا هلا ومرحبا. حكيت علي؟ لا ما حكيت عليك. ثاني سمعت. لا دا اقول شغلني وياك. ها؟ اشغلني وياك. لحقتني. شغليني وياك. شلون اثنين؟ انا راتب احسن منك. لحقتني على شغلي. لا والله مرتب. قعدي. منو جابها؟ منو جابها هنا؟ انا جبتها. خبرتيها؟ صديقتي. لازم يلتقن. شلون الترتيب؟ يخبل من ال chicken بوب. من ال chicken بوب؟ ايه. اي طبعا، انت وين ماكل ال chicken بوب انت؟ شوف لي ال chicken بوب، شوف لي الترتيب. البرجر اللحم، ايدك. وهذا ال twister بالله خل اشوف. خلي اشوف twister. twister. خلي يجنن. يموت. راح تذوقين الترتيب مالته، هذا كله انا مسوي. انت منو قال لك سوي عروض؟ شلون نسيت؟ لازم تسوي ترتيبات قدام صديق. اقول لك وهذا شنو؟ هذا مسحب. مسحب. فول. هذا عالذوق. انت هسه راح تذوقينه، اذا مو طيب قولي مو طيب. اي اقول مو طيب اذا مو اي طيب. انت تاخذ ايش راجدي؟ اي. ترى ليش والله انا سويت؟ بس اليوم تجي هاي، بس اليوم تجي. لا لا تجي. اي لا بس لا صديقتي، لا والله. كل هذا اي. ب 11 وتوصيل داخل المدينة مجانا. اقول لك زين. شو هذا سوى عروض؟ عمو خسارة. عبالي خسارة. لا خلي على عنادك. بس جربوا كل هذا الجمال ب 11000 وموجود توصيل داخل المدينة. عنوانه راح يكون شارع الداخل قطاع 4 مقابل حمام المدينة، مطعم وداعت. وليدها. جربوا وانطونا رايكم بالاكل.